ألماس كن تجرم سبيخي بون اندافلحخي مساي انداواقعخي طوبون انداتوخي كما إخي إذا كل وارد كتسرحيو أي جنات بتعم خبيت نجار كوي كونن نولا ريت انداتوكو زحلفو جزي بتعمي يسفتو رأي يستحق استخوينا خري أنكر له خميدس كم زبلني بتعم ترجاجي على هيكرمك طوب متواو قلعو كم زز ترجاجو عز جبرو ما يمثلن النيرو تعبي ودك ولر كله بتعمي تجني غنيرة بزح نجار يفلت النيرة أنا وين برخو ولر كلهم إيه نيرة كاو أجنا أزندك أنا كم من مكاب حليفو مسؤوم زلنا مقرب زت أنا خر كم زخونة تجنزي أيه متواو أمونجو أدلو لرجلو ركب كم زت أنا خر تفلت دنيركي بخمي نجر نسكا أمس حلفة بعلت مايا طبكنا طبون كلنا سبنتنا دقنا دحنة فقرن نقسم عم زحجز هرمان كم زفلفل نجيراتنيا سلازخونا دما دقنا دحنة فقرن نقسم عم يقبر بزعباز نجر سامعني رأيه قنا كم زعمي أزخونا ترجم زهب مبرهرهي عيرخكون نيرة أوه أبقوان متواو طبقوا العمق بتراح يكون نزرخبو بزح زمهارو ونجر له رأيي ما خمي بتخرات كم تريني هو عين خبت خرات تريك كلا كم زختري إن كلا جز أين داز نعتن سمعتاتي تنبب كلا أيو في الشق بالكلا خو حجست 5 خونكو تردي أيا أتح حزانة بعلو نعاتهم زلنا فأرس لزرقي أمنتك حدوري قبره أفلا ما يودي أزهم نجارات زيهم بزح يستبهلوا من نيرة طوف متوام اسم مجاب طرحية زاميرة زريو نيرة مكرر بيخوني لقنا حاسبة يفلتن مستيق أنا مكرر بكل جزء وعن أيو حزو انتخونا بسعواتا بميت بمحقف مقرب كاليو كال عود أحتول دنكلخي تقوم متوافو لي فقر محاب تقللو أجاباب كم زخونة زتردأكي مثلني هو نسخي إذا فولي جزا كم إخت فترة الله بزحات نجارات واقعة معقولتا يدرزلا يزمرلا انتهي عينة مزمورات عليك حقي شو ما عند دقاقمكم كسانات عمباي ناتي نئشتي عمباي فتوكي زاقوالي أبقرب أول استمهاركو ودما كله أبال سدرا هسانات كتساوت كم زقبايو حواخ مزن كالو حجي في الشغل إيز زاربو نسوون عشش زبالكو وخي مسلو يقبر حال حليفون حال فمون زانتاي وقوعي كتبوان عايك تردأنن كتتصنعنن يحجزا ناي كلاتنا مقربون زات أنا خريو بدعم صبق حسابيو كابتو مصوتات وصاي دخن كبلك خلو عرف مبالغون صبقيو تهبيون فقري يقنصون صاقيب كدو عمباي رأيا 5 مسكت بالنكلا نما عداخي مسكن الماس مس دقيق خبصواتان بفقرن محلاف درت قلبو حاجوس يهب طب مطوم نحلفو غزي مست هصان زهلو ركبن متنخارن نمحبراوي عبيتن اقداس እዩ ኣብ እዋን ጡብ ምጥባው ኣዴታትን ህፃናትን ምስ ካልኦት ዱልዱል ርክብ ንኽምስረቱ ዝሕግዝ ሆርሞን የውፅኡ ጡብ ኣብ ዝጠብሉ እዋን ከም ምጥቃስ ዓይኒ ናይ ድምፂ ላዛን ኣካላዊ ምትንኻፍ ዝኣመሰሉ ነገራት ይመሃሩ ካልኦት ኣባላት ስድራ ንኣብነት ሓትን ኣሕዋትን እውን ኣብ እዋን ጡብ ምጥባብ ዝህሉ ርክብ ሓበራዊ ርክቦም ንኽጠናኸር ይሕግዞም ጡብ ኣብ እተጥብሉ እዋን ምስ ውላድኪ ጥንኩር ርክብ ይሃልኺ ፍሽኽ በልሉ ቀሲልኪ ገጹ እናደረዝኪ ዓይኑ ጠምት እዮ እንዳትኾራተፍኪ እንዳትጻወትክን እንዳዘመርክና ዘናግዕዮ ጡብ ክተጥዊን ከለኺ ንኻሎት ኣባላት ስድራውን ቀስ እንዳበልኪ ኣዘራርብ እዮም እዚ ምትእስሳር ስድራ ዘጠናኽር እዩ ካልኦት ደቅኺ ኣካል ዝከይዲ ከም ዝኾኑ ኮይኑ ክስምዖም ይገብር ጡብ ክተጥዊን ከለኺ ምስ ኣዝማድኪ ምዝራብ ዛንታታት ምንጋር ምንባብን ምጽዋትን ኣይትዘንግዒ ንኣብነት ብዝተፈላለዩ ፊደላት ዝጅምሩ ቃላት ምጽዋዕ ይከኣል እዩ ወይ ድማ ብጸጥታ ኮፍ ክትብሉን ክትዕርፉን እውን ትኽእሉ ኢኹም እዚ መልእኽቲ ካብ ሚንደሮ ፋውንዴሽን ብዝተረኸበ ሓገዝ ብዓለም ለኸ ምድሓን ኮሚቴ IRC ምስ ቢሮ ትምህርትን ቢሮ ጥዕናን ክልል ትግራይ ብምትሕባር እናተዳለወ ዝቐርብ እዩ